حد قالك ان كوبايه ونص دقيق عليها نص كوبايه سكر ونص كوبايه كاكاو خام ورشه ملح ونص معلقه بيكنج صودا ومعلقه بيكنج باودر، وهنقلبهم كده حوالي مش اكتر لحد ما يتجانسوا مع بعض. ونزلت عليهم ببيضه ومعلقه زيت كبيره وربع كوبايه لبن وعلبه زبادي، وهتديهم تقليبه كده بسيطه، وهتنزل عليهم بكوبايه ميه دافيه، وهتفضل تقلب كده فيهم شويه لحد ما يتقل معاك. ولو محتاج دقيق تاني عشان يتقل ممكن تزود بس بالمعلقه. وهتجيب اي حاجه بتدخل الفرن وهتدهنها زيت كده وتنزل بالعجينه فيها، وهتدخلها الفرن على درجة حرارة 180 بس يكون سخن من قبلها، وهنسيبها نص ساعة. واول ما تطلع من الفرن وتحط خلة السنان كده وتطلع ناشفة كده هي استوت، وهتفضل تخرم فيها كده وهتحط فيها شوية لبن لحد ما الكيكة تشربهم، وهتنزل عليها بأي صوص شوكولاتة انت بتحبه. كده انت عملت احلى واجمل طريقة للكيكة بالشوكولاتة. وعارف والله ان الوصفة طويلة شوية بس هي تستاهل التجربة صدقوني. وهسيب لك المقادير بتاعت الكيكة في الكومنتات، هي والمقادير بتاعت صوص الشوكولاتة لو حابب تعمله، عشان طعمه اصلا لوحده تحفة. تستخدمه على